بس بقول لك الشهاده لله، امك ما بتفرقش منا في المعامله خالص وبتحبنا زي بعض. عمرها ما فرقت والله. لا بتحبنا بقول لك يا امي. صحيح ما كنت دلقتهم لي على الارض قبل ما كنت نزلت لحستهم ببقي بدل الغطا اللي انت جايبها لها الشرطه. لا ماليش دعوه، مهتم لنفسك. هو يا عم اللي قوم جايب لنفسك يا عم، انا مش جبته لك امبارح. بتزعل ايه يا عم؟ انا المولع النور بتاع. بقول لك ايه يا عم، قوم جايب لي الشاي. مش هجيب لك. انا اللي فاتح لابوك امبارح لما خبط. انا نزلت جبت مع الحاجه لما فتحت لنا الباب. وانا اللي جيت اديتها لما كلمه جيت اديتها عليك. أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا. Thank you.